السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا بحضراتكم، إزيكم يا أحباب؟ إن شاء الله تكونوا في صحة وفي سعادة دائمة. طبعا فاضل يومين أو ثلاثة وفصل الصيف ينتهي وهنخش على فصل الخريف. طبعا في النقل بين فصل وفصل بيحصل تقلبات في الجو، بتأثر علينا بالسلب أكيد. في حلقتنا النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن أحد التأثيرات اللي ممكن الجو يأثرها علينا، السعال أو الأنفلونزا أو دور البرد اللي ممكن يصيبنا. في حلقتنا إن شاء الله هنتكلم عن كبسولة عشبية هنحضرها مع بعض، مشروب هنحضره مع بعض هيعالج السعال المزمن إن شاء الله. مشروبنا أو كبسولتنا النهاردة إن شاء الله بتتكون من 4 أعشاب. 4 أعشاب دول مع بعض إن شاء الله يكون بينهم توازن، هيحتووا على أقوى مضاد أكسدة، هيحتووا على أقوى مضاد التهاب، هيحتووا على أقوى فيتامين سي. تابعوا معايا الفيديو للآخر عشان أتكلم عن طريقة استخدام الكبسولة دي أو المشروب ده نستخدمه إزاي، وكمان هتكلم عن تركية صغيرة مهمة جدا في حالة استمرار السعال المزمن مع الكبسولة أو مع المشروب اللي هنستخدمه. بس أتمنى إنك لو استفدت من الفيديو تديني لايك وتعلق إنك استفدت من الفيديو. يلا بينا نحضر الكبسولة العشبية أو المشروب. يلا بينا. أول مكون من كبسولتنا أو من مشروبنا هنستخدم فص ثوم. طبعا الثوم يا أحباب غني جدا بمادة أو بمركب اسمه الإليسين. المركب ده بيعتبر أقوى مضاد التهاب، كمان بيعتبر مسكن لآلام الحلق والالتهاب. هنقشر فص الثوم بتاعنا. ده أول حاجة هنستخدمها إن شاء الله. تمام كده. هنبتدي نقطع الفص بتاعنا قطع صغيرة ونحطها في الكوباية بتاعتنا. ده أول مكون. نيجي لتاني مكون هنستخدمه. هنستخدم الزنجبيل. عشبة الزنجبيل عشبة برضو مهمة جدا، بتحتوي على أقوى مضاد أكسدة وأقوى مضاد التهاب. بيعتبر مسكن للآلام ومفيد جدا في حالة السعال المزمن، مفيد جدا في حالة السعال عموما وفي حالة الكحة الشديدة. هناخد نص معلقة من الزنجبيل، نص معلقة. ده تاني مكون. تالت مكون هنستخدمه، هنستخدم القرنفل. القرنفل طبعا بيحتوي على مادتين من أقوى المواد المضادة للالتهاب والفيروسات والبكتيريا والفطريات. بيحتوي على مادة الأوجينول وحمض الغلين. الاتنين دول مع بعض مسكنين للسعال، بيهدوا السعال المزمن. هناخد برضو حوالي ربع معلقة من القرنفل. كده تالت مكون. نيجي للمكون الرابع، كده ناقص يعتبر فيتامين سي. هناخده عن طريق الليمونة. هناخد نص ليمونة ونعصرها. كده الأربع مكونات ضفناهم أهو. بعد كده هنضيف المية المغلية. ونغطي مشروبنا
لمدة 10 دقايق. 10 دقايق ونرجع لبعض تاني. بعد مرور ال10 دقايق هنبتدي إن احنا نصفي المشروب بتاعنا. هنقلبه طبعا الأول. بس لو عندك عسل نحل هتحط معلقة صغيرة عسل نحل، طبعا هيبقى أفضل بكتير، وهيبقى مفعوله مع الكبسولة أو مع المشروب ممتاز جدا. ما عندكش بلاش تحط سكر واشربه زي ما هو. هو ده المشروب بتاعنا. مشروبنا ده اللي احنا حضرناه ان شاء الله هنستخدمه 3 مرات في اليوم، بعد الفطار وبعد الغداء وبعد العشاء. في حاجة كمان كنت قلت لكم عليها في اول الفيديو، التركاية اللي انا قلت لكم عليها. طب نفترض انك استخدمت المشروب ده لمدة اسبوع 10 ايام وما زال في سعال مزمن وعمال تكح وفي سعال جامد، يبقى كده في مشكلة عندك في فيتامين ب 12. لازم تظبط نسبة فيتامين ب 12 في جسمك، وده موجود في مكونات كتيرة. موجود فيتامين ب 12 في اللحوم، في أسماك التونة، في الأسماك عموما، موجود في الدواجن، موجود في البيض. سهل جدا إنك تنتظم في الأكلات دي، هتقدر إنها تعوضك فيتامين ب 12. أنا كده خلصت حلقتي. أتمنى من الله إن أكون قدمت لكم معلومة. انتظروني في حلقات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.